الحسين بن سينا بالقرب من بخارى وفي قرية تسمى أفشنة. رزق عبد الله بن سينا عام 370 للهجرة بطفل بهي الطلعة، طفل سيكون له شأن كبير ليس في عصره فقط بل في كل العصور بعده. هل اخترت له اسما يا أخي؟ لقد اتفقنا قبل مولده على اسمه. نعم، قررنا إن رزقنا بولد أن نسميه الحسين، الحسين بن عبد الله بن الحسن بن سينا. ما هذا؟ ما الذي تحمله في هذا الصندوق يا حسين؟ إنها قطتي الصغيرة، لقد سقطت من فوق سطح المنزل ويبدو أن قدمها مصابة. وما الذي يدريك؟ إنها لا تقوى على السير على أطرافها الأربعة، ترفع قدمها المصابة وتسير بصعوبة. وماذا تنوي أن تصنع؟ سأقوم بمداواة قدمها. وهل تعرف كيف تداويها؟ أتذكرين عندما ذهبت مع أبي إلى الرجل الذي يداوي المصابين بكسور في أقدامهم أو في أيديهم عندما أصيب جارنا يونس؟ محمود صانع الجبائر؟ نعم، رأيته يضع خشبتين كهاتين ويلفهما حول العظم المصاب، وهذا ما سأفعله مع قطتي العزيزة. أتمنى أن تشفى سريعا. لك ما أراه فيك وما أتوقعه منك يصبح حقيقة يا ولدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هل تحدد موعد السفر؟ نعم، بعد يومين بإذن الله سننطلق إلى مدينة بخارى. هل سنطيل المقامة هناك يا أبي؟ نعم يا ولدي، بل ربما نستقر هناك. أعرف سر سعادتك. نعم، بخارى مدينة كبيرة يجتمع بها الكثير من العلماء في شتى المجالات، وهناك ستستطيع الاستزادة من العلم الذي تحبه. أعتقد أن الحسين يهتم بالطب والعلوم الطبيعية أكثر من غيرها من العلوم. لا يا أمي، العلم كله مهم. إذا أردت أن أكون ملما بعلم ما فينبغي لي أن أعرف الكثير عن غيره من العلوم، فكل المعارف متصلة ببعضها البعض. أحسنت يا ولدي. ما رأيك في هذه الإجابة؟ إجابة رائعة بالطبع. بإذن الله لن يخيب الله ظني فيك يا ولدي، وستكون عالما كبيرا. قبل رحيل ابن سينا إلى بخارى كانت شهرته قد سبقته إليها، شهرة نالها وهو لم يزل غلاما صغيرا. يقولون إن معنا في هذه القافلة طفلا حكيما. طفل وحكيم؟ وكيف يجتمع هذان الأمران؟ هذا ما سمعت. اسمه الحسين بن عبد الله بن سينا، ويقال إنه ملم بالكثير من العلوم، وإنه رغم صغر سنه يعرف الكثير. أتعرف، سأبحث عن هذا الطفل لسبب واحد فقط. ما هو؟ حتى تتعلم ألا تصدق كل ما تسمع. يا رجل، هل يعقل أن يكون طفل صغير على هذا القدر من المعرفة؟ هذا ما سمعت. إذن تعال معي. أخبرني يا سيدي، هل تعرف غلاما معنا في القافلة يدعى الحسين بن عبد الله؟ ابن سينا؟ نعم هو. ومن لا يعرف هذا الطفل الحكيم؟ ستجدانه مع أسرته في مقدمة القافلة. ما أطيب الناس، يصدقون كل ما يسمعون. ها هي الأسرة هناك، اقترب منهم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هل معكم صبي يدعى الحسين؟ أتبحثان عن ولد الحسين؟ هو ابنك إذن؟ نعم. سمعت يا سيدي أنه واسع المعرفة والاطلاع، فهل هذا حقيقي؟ هل تجيبهما أنت يا حسين؟ أنا إنما أقوم بما ينبغي علي القيام به. أنا لا أفهم يا سيدي، وهبني الله عز وجل موهبة عظيمة فينبغي علي أن أحافظ عليها. أية موهبة؟ حب العلم. منذ كنت صغيرا، أعني أصغر من الآن بالتأكيد، كنت أهتم بقراءة كل ما أجده، وعرفت عندها أن الله اختارني لأكون من العلماء، وعندها قررت أن أكمل في هذا الطريق. وهل يستوعب عقلك كل ما تقرأ؟ كلما زادت قراءتك واطلاعك كلما توسعت مداركك. إن العلم كالبحر، مهما اجتزت منه وأنت تسبح فيه يظل ممتدا أمامك. كيف يمكن لطفل مثلك
أن يكون له عقل كعقلك. الحمد لله. العقل البشري يا سيدي هو قوة من قوى النفس لا يستهان بها. النفس؟ نعم، النفس هي تلك القوة التي تمتلكها داخل جسمك، فما دام لك جسم وما دمت على قيد الحياة فلا بد أن لك نفسا. من أين تأتيك هذه الأفكار؟ إنها فكرة لم تكتمل بعد، ما زلت أفكر فيها حتى أصل إلى نظرية كاملة. أما من أين جاءتني فهذا هو ما يحدث عندما تستزيد من علم الآخرين، إذ تصبح لديك القدرة على رؤية الأمور بشكل مختلف. شكرا لك، وأتمنى ألا نكون قد أزعجناكم. على الرحب والسعة. أرأيت؟ نعم، رأيت وسمعت. سبحان الله، لم أرى في حياتي طفلا مثله. سيكون لهذا الطفل إن شاء الله مستقبل باهر. في بخارى استمرت رحلة ابن سينا مع العلم، ولم يبخل عليه والده أبدا، فأرسله إلى معلمين في شتى المجالات. فحفظ ابن سينا القرآن كاملا وهو لم يتجاوز 10، وتلقى علوما في الفقه والأدب والفلسفة والطب، وكان من أهم من تلقى على أيديهم العلم العالم الكبير أبو عبد الله النائلي. أتمنى أن تجد من ولد الحسين ما يسعدك كمعلم يا أبا عبد الله. سمعت عنه من بعض العلماء الذين قاموا بتدريسه في مختلف العلوم، ولا أخفيك سرا أنني كنت أود لقاءه. السلام عليكم يا سيدي. وعليك السلام يا أم الحسين. سيقيم أبو عبد الله النائلي فترة من الزمن يتفرغ فيها لتعليم الحسين. أرجو أن ينفعه الله بعلمك يا سيدي. إن شاء الله، ولكن أين هو؟ حسنا، أرى أنك قد أتممت علم الحساب يا ابن سينا. كان أبي مصيبا عندما قرر أن أتعلم الحساب على يد رجل يعمل بالتجارة مثلك يا سيدي. أعرف أنني لست عالما كمن تأخذ العلم عنهم يا حسين، ولكنك لا تقل عنهم في شيء، فأنت أيضا تملك علما لا يملكه كثيرون، والحمد لله أن وفقني للاستفادة منك. حسنا، لابد أن أنصرف الآن. نعم، تعبت اليوم كثيرا ولا بد لك أن تستريح. بل أمامي المزيد لأحصله من العلم، فلا بد أن أبا عبد الله النائلي قد وصل إلى المنزل ويجب أن أسرع. أيدرسك أبو عبد الله؟ نعم، وأتمنى أن يفيدني كما صنعت أنت يا سيدي. بإذن الله أنت قادر على الاستفادة من الجميع يا ابن سينا، وفقك الله. انطلق ابن سينا ليقابل أبا عبد الله النائلي، فكيف يا ترى سيكون رأي المعلم الجديد في تلميذه الجديد؟ استعان والد الحسين بن سينا بالعالم الشهير في ذلك الوقت أبي عبد الله النائلي ليساعد ابنه في تحصيل المزيد من العلم. وكما كانت فرحة ابن سينا بمعلمه الجديد، كان المعلم أيضا سعيدا بتلميذه. سمعت عنك كثيرا يا حسين قبل أن آتي. أتمنى أن تكون سمعت خيرا. كل الخير، أنت فتى نابه، وكثيرون يشيدون بذكائك ومعرفتك، والأهم بحبك للعلم. أتعرف يا سيدي، لولا أن النوم أمر لا مفر منه لقضيت كل وقتي في القراءة والملاحظة والتدوين والتجريب. أمر رائع، طاقة وحماس أحب أن يتصف بهما تلميذي. وثقة ومدح سعيد بأنهما صدر من معلمي. وتمتلك بلاغة وفصاحة أيضا. حسنا، هيا بنا لنبدأ. أرني أولا ما تحمله من الكتب حتى أحدد من أين نبدأ. تفضل. يبدو أن الأمر لم يكن كما تخيلت. خيرا، ألا تعجبك الكتب التي أقرأ فيها والعلم الذي أحصله؟ بل لقد فاق تحصيلك للعلم توقعاتي. أنت متقدم في الكثير من العلوم، في الفقه والفلسفة والحساب والأدب، بل إنك تدرس الطب أيضا. حسنا يا ابن سينا، يبدو أن صحبتنا كمعلم وتلميذ ستكون من أفضل الأمور في حياتي.
وهكذا بدأت رحلة ابن سينا مع أستاذه الجديد أبي عبد الله النائلي، رحلة كان المعلم فيها يزداد انبهارا يوما بعد يوم بتلميذه. عذرا تأخرت عليك يا ابن سينا. لا تعتذر يا معلمي، ولا تقلق علي، فوقتي لا يضيع. ما كل هذه الكتب؟ هذا بعض ما انتهيت من دراسته على يدك، والبعض الآخر أدرسه جيدا لأكون مستعدا لمناقشتك. حسنا، هل تريد أن تعرض علي شيئا قبل أن نبدأ درس اليوم؟ وما الذي جعلك تفكر في أنني أريد أن أعرض عليك شيئا؟ لأنني أراك تكتب بتركيز شديد، ولذا أتوقع أنك تجهز موضوعا ما لمناقشتي فيه. أصبت يا معلمي، بالفعل لقد كنت أكتب بعض التحليلات لمسائل في علم المنطق، وأحببت أن أعرضها عليك لتناقشني فيها، وترى ما إذا كنت مصيبا فيما توصلت إليه من نتائج. أرني إذن. رائع، أصبت. ما هذا؟ غير معقول. أمرك غريب يا ابن سينا. إن كنت تراني مخطئا في أمر ما فأخبرني بما تراه صوابا يا معلمي، أو ناقشني فيه لأثبت وجهة نظري. لن أناقشك يا ابن سينا، فأنت تمتلك من الفصاحة والبلاغة ما تستطيع به إثبات وجهة نظرك وشرح أكثر المسائل تعقيدا في علم صعب ومعقد كعلم المنطق. سأبوح لك بسر يا بني. قل يا معلمي. تعال لنتمشى قليلا وسأخبرك ونحن نسير. لم نتكلم أمس، والآن أنت صامت منذ خرجنا يا سيدي. أفكر يا ابن سينا، أفكر. فيما تفكر يا سيدي؟ أفكر فيما قرأته ليلة البارحة، تلك النتائج التي توصلت إليها. وهل تحتاج إلى كل هذا التفكير؟ نعم، فهي نتائج ستؤدي لنتيجة مهمة. هل هذا هو السر الذي تود إخباري به؟ لا، السر الذي سأخبرك به هو أنك استطعت فهم أمور لم أكن أنا نفسي أفهمها. حقا؟ نعم، كنت أفهم الإجابات العامة لبعض المسائل في علم المنطق، أما أنت فقد شرحت وفصلت وفهمت كل صغيرة وكبيرة في كل مسألة، ولذا يجب أن أعترف أنك تفوقت علي. عفوا يا سيدي، لا تقل هذا، فلولا أنك بدأت تشرح لي الأمر ما كنت انشغلت بالبحث. ولكن أليس أمرا غريبا أن تطلب مني أن نخرج لتخبرني بمثل هذا الأمر؟ معلمي، أشعر أنك تخفي شيئا ما عني. كنت متأكدا من أن الأمر لن يمر دون أن تلمحه. إنها النتيجة التي أخبرتني أنها ترتبت على ما قرأته من ملاحظاتي، أليس كذلك؟ بلى، وأظن أنك قد فهمت. سترحل إذن يا سيدي؟ أتعتقد أنني اكتفيت من العلم؟ بل لم يعد لدي أنا ما أضيفه إليك، أنت من أضاف إلي وإلى معرفتي يا ابن سينا، وأنا على يقين أنك لن تكتفي من العلم ما دمت حيا. يا ابن سينا، إياك أن تنشغل بغير العلم، إياك، إنك فتى أرجو من الله أن يجعل لك شأنا كبيرا، ربما أكثر مما نتصور ونتمنى. فخور بشهادتك في حقي يا أبا عبد الله يا معلمي. وداعا يا ابن سينا، سأنطلق إلى كركنج، وأتمنى أن يطيل الله في عمري حتى أرى ما تنبأت به لك يتحقق. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. رحلة موفقة. شكرا يا معلمي، أتمنى أن أكون عند حسن ظنك. رحل أبو عبد الله النائلي بعد أن تأكد من أن ابن سينا قد انتقل إلى مرحلة جديدة في طلب العلم، مرحلة سيصبح فيها عالما متميزا بحق رغم صغر سنه. وسرعان ما أثبت ابن سينا أنه جدير بنبوءة معلمه، ففي وقت قصير ورغم صغر سنه كان اسم ابن سينا قد لمع كطبيب، كان يعالج الجميع حتى الفقراء الذين لا يجدون ثمن العلاج. فلم يكن ابن سينا يهتم بما سيأخذه مقابل علاج المرضى،
بل وربما أخذ شيئا من مريض قادر وتصدق به على مريض عاجز. وأصبح ابن سينا من أشهر الأطباء في بخارى، ولكنه لم يكن الطبيب الوحيد. كبير الأطباء على الباب أيها الأمير. فليدخل حالا. مولاي الأمير منصور بن نوح، ولي العهد وابن سلطاننا نوح الساماني. خيرا يا مولاي. أغلق الباب أيها الحاجب. أمر مولاي. السلطان يا كبير الأطباء. خيرا، ماذا به؟ إنه يعاني آلاما مبرحة منذ أمس. تأتيه هذه الحالة من وقت لآخر، وقد وصفت له من قبل بعض الأعشاب الطبيعية لتزيل عنه الألم. لم تفلح أعشابك هذه المرة، والألم يزداد لحظة بعد لحظة. أمر غريب. ربما يحتاج إلى زيادة الجرعة يا مولاي. بل إنه مريض ويحتاج علاجا فوريا. لا أريد لهذا الأمر أن يخرج خارج جدران هذا القصر. لو علم أحد أن السلطان مريض ربما حدثت أمور لا قبل لنا بها الآن. سنتجه حالا إلى غرفة السلطان وسنرى ما يمكننا فعله. لا تقلق يا مولاي، أنت تتحدث مع أمهر أطباء بخارى. أروني مهارتكم إذن. تفضلي، هذه بعض الحبوب من أنواع مختلفة، ستطحنينها معا وتتناولين ملعقة واحدة منها بمجرد استيقاظك من النوم، وملعقة أخرى بعد تناول الغداء، ولا تجهدي نفسك بالسير كثيرا. ها؟ ولكنني أعمل في جمع الحطب يا ولدي، ولا زوج لي أو ابنا كي يساعدني على تحمل نفقات الحياة. ولماذا تريدين العمل يا أماه؟ كي أحصل على المال اللازم لشراء هذا الدواء منك، والمال اللازم لشراء طعام أتناول الدواء بعده، والمال اللازم لدفع الأجرة اليومية للغرفة التي أنام فيها. لن تحتاجي أيا من هذا. ستقيمين في هذا المشفى، وستتناولين إفطارك وغداءك وعشاءك مجانا، فهذا جزء من العلاج. أما عن الدواء فهو هدية مني لك. ماذا؟ ولكن هذا كثير يا ولدي. أبدا يا أماه، هذا حقك. حقي؟ نعم، فطالما منحني الله القدرة على تخفيف الألم عن الناس فلن يمنعني شيء عن فعل ذلك، أي شيء. بارك الله فيك يا ولدي وزادك من علمه. السلام عليكم يا ابن سينا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالطبيب اللامع. لقد بدأ اسمك أنت الآخر في اللمعان يا ابن سينا. أشكرك. أتدري يا ابن سينا، يؤسفني إصرارك على العمل هنا وسط عامة الشعب. ماذا تعني؟ مكانك ليس هنا، مكانك في قصر السلطان مع الأطباء المهرة. أنا لا أهتم بهذا الأمر، يكفيني أن أرى الألم يزول عمن يعانيه ولا يستطيع تحمل نفقات العلاج. سعيد بمساعدتهم على الشفاء بفضل توفيق الله ثم بفضل جهدي. كما تشاء، لا وقت لدي للنقاش معك. إلى أين تذهب؟ هناك أمور لا تحتمل التأخير، ولولا صداقتنا لما جئتك اليوم. الأمر خطر. فهمت. تفضل يا سيدتي، بعض المال قد تحتاجين إليه عندما ينتهي علاجك وتعودين إلى منزلك، فلا بد من بعض الراحة بعد انتهاء العلاج. بارك الله فيك يا ولدي، بارك الله فيك. كان ابن سينا يعرف أن مهنة الطب ليست كأي مهنة، ولذا فقد اشتهر فيها كما لم يشتهر أحد في زمنه، وكان المستقبل أمامه باهرا. برع الشاب العبقري الحسين بن سينا في مهنة الطب، وكان المرضى يأتون إلى مشفاه الذي افتتحه في بخارى من كل صوب، وتناقل الناس فيما بينهم أخبار ابن سينا. إنه طبيب ماهر رغم صغر سنه، إلا أنني لم أرى مثله. أخلاقه ممتازة وإخلاصه عجيب. كريم جدا، لا يأخذ أموالا من الفقير ويعالجه كما لو أن هذا المريض يعطيه آلاف الدنانير.
ووصلت سمعته كطبيب إلى كل مكان داخل وخارج بخارى، حتى إنها وصلت إلى قصر السلطان نوح الساماني نفسه، القصر الذي كانت تحدث فيه أمور خطرة. ففي هذا القصر وفي غرفة السلطان نوح بن منصور الساماني حدث أمر سيحقق لابن سينا ما لم يكن يخطط له أبدا. هل انتهى الأطباء من الفحص؟ لقد أوشكوا يا سيدي منصور، ولكنهم يرفضون دخول أي أحد الآن. ماذا تعني؟ أنا منصور بن نوح ابن السلطان، ويحق لي أن أدخل في أي وقت إلى غرفة والدي. عذرا يا سيدي، هذه أوامر الأطباء. ألست أنا من استدعاهم؟ حسنا، ربما كانوا على صواب، هم أدرى بما يفعلون. لا تحتاج أن أحذرك أيها الحارس، لا أريد لمخلوق أن يعرف بمرض السلطان، أفهمت؟ بالطبع يا مولاي، بالطبع. الحالة خطيرة بالفعل. حاولنا كثيرا أن نعرف سبب المرض، ولكن لا فائدة. وهل سنقف عاجزين هكذا؟ لابد من حل. نحن أمهر الأطباء في بخارى. أسمعكم بوضوح، ويزيدني ما تقولونه ألما على ألمي. نحن نحاول يا مولاي أن نصف لك دواء، أو على الأقل مستحضرا يخفف ما تشعر به من ألام. لا شيء مما قدمتموه لي يفيدني، الألم يعتصرني، ابحثوا لي عن حل فورا. سيدي كبير الأطباء، هناك اقتراح ربما ساعدنا على حل هذه المشكلة. أسرع، قل، أي حل؟ هل سمعت عن ابن سينا؟ ابن سينا؟ نعم، ذلك الشاب، ولكنه ما زال صغير السن، وخبرته في الطب محدودة. ما سمعته هو أنه رغم صغر سنه إلا أنه ماهر للغاية. أيكون أفضل منا ونحن كبار الأطباء في بخارى ولنا خبرة واسعة في الطب؟ أرى أنه من الضروري في حالتنا هذه أن نلجأ لمن نرى فيه أي إجادة، وإلا... لا تكمل. حسنا، فليأتي ابن سينا ولنرى ما يستطيع هذا الشاب فعله، ولو أنني لا أضمن أن هذا الأمر سيروق للأمير منصور بن نوح. هذا هو الأمر يا صديقي. حسنا، سأرى ما يمكنني فعله، ولكن أولا هناك بعض المرضى هنا في حاجة إلى أن أراهم، إنهم ينتظرون منذ فترة. أقول لك السلطان فتقول لي المرضى من عامة الناس. وهل يفرق المرض بين غني وفقير أو بين سلطان ورعية؟ واجب الطبيب أن يساعد من يلجأ إليه دون أن يفكر في أهميته أو منصبه. كل البشر مهمون بالنسبة إليه، وأرواحهم غالية، وسلامتهم مسؤولية. كما تشاء يا ابن سينا. يمكنك الذهاب إلى القصر الآن، وسألحق بك عندما أنتهي. لن أوصيك مجددا، ليبقى الأمر سرا بيننا. اطمئن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مما تشكو أميرتنا الصغيرة. مولاي ولي العهد، ما الأمر؟ هناك رجل يريد دخول القصر يا مولاي. رجل؟ ماذا تعني برجل؟ وهل نستقبل في القصر رجالا من عامة الشعب؟ يقول إنه طبيب. طبيب؟ وماذا يريد؟ لعله يريد أن يتقدم ليصبح واحدا من أطباء القصر. أطباء القصر الذين يعجزون عن مداواة السلطان. الغريب أنه صغير جدا يا مولاي. أمر غريب. أتمنى ألا يكون ما أفكر فيه حقيقيا. مرهم بإدخاله، واستدعي الأطباء الموجودين هنا فورا. أمر مولاي. حذرتهم من إفشاء أمر مرض السلطان، ولكن يبدو أن الخبر قد تسرب بالفعل. هل أرسلت في طلبنا يا مولاي منصور؟ نعم، بلغني أن طبيبا شابا بالخارج يريد الدخول إلى القصر. ترى ما الذي يريده طبيب شاب من قصر السلطان؟ وما الذي يدفعه للقدوم إلا أمر واحد. ما هو يا مولاي؟ أن يكون قد علم بمرض السلطان وأتى راغبا في الشهرة. أخبرتك أن ولي العهد سيغضب من تصرف كهذا. الأمر كما توقعت إذن. ولكنه طبيب ماهر يا مولاي، إنه ابن سينا، لابد أنك سمعت به من قبل. ربما ذكر أمامي الاسم مرة أو مرتين،
ولكن هذا ليس مبررا ليعرف بمرض السلطان. الطبيب ابن سينا يا مولاي. أهو أنت إذن؟ نعم أنا. لولا أن هؤلاء الأطباء قد فشلوا في علاج والدي السلطان، ولولا أنهم أخبروني بمهارتك، لكان لي معك شأن آخر. هل تستطيع شفاء السلطان؟ الله وحده من يشفي أيها الأمير. حسنا، أدعو الله أن يشفي السلطان على يدك، وإلا... هلا أوصلتموني إلى حيث يوجد السلطان؟ تفضل معنا، تفضل. انتظر. لا أريد أن يتسرب الخبر إلى خارج القصر. لو علم شخص آخر فسأتهمك أنت، أفهمت؟ أنا طبيب أيها الأمير، ومن واجباتي حفظ أسرار المرضى الذين أعالجهم أيا كانت مناصبهم، كما أنني أجيد حفظ الأسرار بما في ذلك سرك أنت. أي سر؟ ربما كنت قلقا بالفعل على والدك وتتمنى له الشفاء، ولكنك أيضا كولي للعهد ترى في مرضه فرصة لتتولى أنت الحكم، وهذا ما يدفعك للتصرف بهذه العصبية. كيف تجرؤ؟ أنا فقط أطمئنك بأنني لست واشيا ولا مفشيا للأسرار، وأنني أيضا بارع في التشخيص. أستأذنك الآن للذهاب. يبدو أنه بارع حقا. قام ابن سينا بالكشف الطبي للسلطان نوح الساماني، ووصف له مجموعة من الأعشاب والأدوية. وبعد فترة من العلاج عادت للسلطان صحته واسترد عافيته، وقرر أن يكافئ هذا الشاب بما يستحق. كم أنت بارع يا ابن سينا. شكرا لك يا مولاي. اسأل ما شئت وسأجزل لك العطاء. عفوا يا مولاي، وماذا أتمنى أكثر من أن يكتب الله لمريض الشفاء على يدي؟ الحمد لله. أتدري، لقد سألت عنك كثيرا، وقد علمت أنك محب للعلم وللقراءة. هذا صحيح يا مولاي. حسنا، لقد عرفت بماذا سأكافئك. تعال معي. أتعرف ماذا يوجد خلف هذا الباب يا ابن سينا؟ ومن أين لي أن أعرف يا مولاي؟ لم أزر القصر من قبل، وعندما جئت كنت أزور غرفتك فقط لمتابعة مرضك يا مولاي. حسنا، أعتقد أنك ستجد وراء هذا الباب ما يعجبك. افتح الباب أيها الحارس. يا الله، ما كل هذه الكتب؟ إنها دار الكتب يا ابن سينا. أنا محب للعلم والعلماء، وأرى أنك تستحق أن تكون كل هذه الكتب تحت أمرك. متى يجيء ابن سينا فاسمحوا له بالدخول، وعاملوه كأنه ابن من أبنائه. هذا شرف عظيم يا مولاي. لكنك تستحقه يا ابن سينا. حمدا لله على سلامتك يا والدي. شكرا يا منصور، وشكرا لأنك أحضرت لي هذا الطبيب الشاب البارع. إنه فخر لبخارى كلها. شكرا يا ابن سينا لعلاج والدي ولحفظ سري ولتنبيهي للخطأ الذي كدت أرتكبه. شكرا لكم أنتم لكرمكم البالغ. هذا يوم من أسعد أيام حياتي. كان هذا هو الكنز الحقيقي لابن سينا، كنز لطالما بحث عنه بجد واجتهاد، كنز المعرفة. أثبت ابن سينا براعة في الطب عندما تمكن من علاج السلطان نوح بن منصور الساماني، وكافأه السلطان بأن فتح له أبواب دار الكتب، وانفتحت أبواب جديدة للعلم والمعرفة أمام ابن سينا.
مرحبا يا ابن سينا. مرحبا يا أبا الحسين. مرحبا يا جاري العزيز. أرى أنك تحمل مزيدا من الكتب. نعم، لقد خرجت على إنهاء قراءة كل ما في دار كتب السلطان، وبقيت هذه الكتب فقط، فأحببت أن أحملها معي للبيت لأنهي قراءتها. كم أنت سعيد الحظ. كل المهتمين بالعلم من أمثالنا يتمنون لو تتاح لهم فرصة كهذه. اطمئن يا أبا الحسين، اطمئن. طالما أنعم الله علي بهذه النعمة فلا بد أن أفيد بعلمي كل الناس. إنك تشجعني بهذا لأطلب منك ما أريد. تفضل. أتمنى أن تؤلف كتابا يحوي ملخصا لما تعرفه. كنت أنوي بالفعل أن أبدأ في هذا المشروع، وطلبك الآن شجعني أكثر. سأؤلف كتابا وأسميه المجموع. وفقك الله يا ابن سينا. والآن أستأذنك في الانصراف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسنا حسنا، ها أنا قادم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جاري العزيز أبو بكر البرقي يزورني بنفسه. هذا يوم رائع بلا شك. تفضل تفضل تفضل. شكرا لك يا ابن سينا. بلغني أنك تؤلف كتابا تجمع فيه ما عرفت من العلوم. نعم، هو كتاب المجموع. ذكرت فيه ملخصا لكل ما أعرفه إلا علم الرياضيات. حسنا، ما دمت بارعا هكذا في التأليف، فلما لا تستغل قدراتك هذه وتؤلف كتابا فيه شرح أكثر للعلوم، وبالأخص علوم الفقه والتفسير؟ لا أخفيك سرا يا برقي، ما إن قارب كتاب المجموع على الانتهاء، حتى شعرت برغبة في تأليف كتاب أشرح فيه ما أعرفه بتفصيل أكثر. هذا خبر رائع. ولقد بدأت بالفعل، ولكن يبدو أنه سيأخذ وقتا أطول، وسأسميه الحاصل والمحصول. عندما تنتهي من كتابته يا ابن سينا أرجو أن ترسل إلي نسخة منه. سأهديك النسخة الأولى يا جاري العزيز. لي عندك طلب أخير. تفضل. أريد كتابا آخر في الأخلاق. لابد أن كثرة اطلاعك بالإضافة إلى بلاغتك ستساعدانك في تأليف كتاب يتناول موضوع الأخلاق بطريقة جيدة. ولك هذا يا برقي، وسأسميه إذن البر والإثم. بارك الله فيك يا ابن سينا، بارك الله فيك. بدأ ابن سينا ينشغل في تأليف الكتب، وهو في الوقت نفسه يكمل قراءة ما لم يقرأه من كتب، ولا يشغله الأمران عن الاهتمام بمرضاه. كان ابن سينا يعيش أجمل فترات حياته، ولكن الحياة ليست دائما سعيدة، وهناك أمور تحدث فتعكر صفو الحياة. أبي، عظم الله أجرك يا ابن سينا. البقاء لله. كان والدك رجلا محبوبا رحمه الله. رحمه الله. ترك لنا والدك ثروة كبيرة وكنزا قبل موته، وليرحمه الله. أية ثروة؟ أنت يا ابن سينا. كل الآلام التي خففتها عن المتعبين دون مقابل هي في ميزان حسناتك إن شاء الله، وفي ميزان حسنات والدك الذي دعمك ورعاك لتصبح على ما أنت عليه اليوم. شكرا يا أبا الحسين، كلامك هذا يريحني بالفعل. أتمنى أن أستطيع تحقيق ما كان والدي يريده لي. بإذن الله ستحقق كل ما تتمناه، وما كان يتمناه لك والدك وأكثر. رغم إحساس ابن سينا بالحزن، إلا أن هذا لم يمنعه من مواصلة طريقه في طلب العلم والاستزادة منه. وكي يستزيد من العلم أكثر وأكثر اتخذ قرارا مهما. ما الأمر يا ابن سينا؟ بلغني أنك تريد رؤيتي. عفوا يا مولاي، عفوا. طلبت الإذن لأدخل عليك لا لتأتيني بنفسك. أخبرتك من قبل كم أجل العلماء يا ابن سينا، هذا حقك علي. ما الأمر؟ أتيت يا مولاي لأستأذنك في الرحيل. الرحيل؟ نعم، سأسافر إلى كوركنج. ولكن ما الذي يدعوك للسفر يا ابن سينا؟ لقد منحتك ما يتمناه أي عالم. لا أنكر ذلك يا مولاي، ولكن هناك أمران
يجعلانني أتخذ هذا القرار. وما هما؟ أولا، أنني انتهيت بفضل الله من قراءة كل الكتب الموجودة هنا، بل وألفت المؤلفات في تلخيص بعض منها وشرح بعضها الآخر. فهمت. والأمر الثاني؟ الأمر الثاني ستفهمه حتما يا مولاي عندما أحكي لك قصة حدثت معي في صغري. احكي يا ابن سينا. كنت قد قرأت في صغري كتابا يسمى ما بعد الطبيعة. قرأت هذا الكتاب 40 مرة حتى حفظته كلمة كلمة، ولكنني رغم ذلك لم أفهم كلمة واحدة مما وردت به، فيئست من نفسي تماما، واقتنعت أن هذا الكتاب لا سبيل لفهمه أبدا، بل تأكدت أن علم ما بعد الطبيعة كله علم صعب، حتى حدثت مصادفة غريبة. معي كتب قديمة، اشتروا مني المجلدات، كتب مهمة وعلم غزير. أيها الفتى، أتهتم بالعلم؟ أجل يا سيدي، أهتم به. كنت متأكدا لما رأيتك تحمل هذه الكتب. حسنا، عندي لك كتاب رائع في علم يدعى ما بعد الطبيعة. شكرا يا سيدي، هذا علم لا رغبة لي بالاطلاع عليه. إنها فرصة لا تعوض أيها الشاب، بالإضافة لأنه رخيص الثمن، 3 دراهم فقط. صدقني يا سيدي، لو كنت توزعه مجانا فلن أهتم به، إنه علم لا يفهم. يبدو رغم عنادك أنك طيب القلب. سأخبرك بسر، ربما اقتنعت واشتريت هذا الكتاب. صاحب هذا الكتاب يمر بضائقة مادية، وهو يحتاج إلى كل درهم حتى يعبر هذه الأزمة، فلتشتري هذا الكتاب بنية مساعدته على الأقل، ولن تخسر شيئا. كتاب رخيص تضمه إلى مجموعة الكتب التي تحملها. حسنا، لا بأس، لا أحد يكره فعل الخير. شكرا شكرا أيها الفتى، أتمنى أن تستفيد من هذا الكتاب. وعندما عدت إلى المنزل فكرت في أن ألقي نظرة على الكتاب من باب الفضول، فكانت المفاجأة. كان كتابا للعالم الكبير أبي نصر الفارابي، كتابا يشرح فيه ما جاء في كتاب ما بعد الطبيعة. لم أصدق عيني، والتهمت الكتاب التهاما كجائع وجد أمامه مأدبة من أفخر أنواع الطعام. ولأنني كنت قد حفظت كتاب ما بعد الطبيعة، فلم أكن في حاجة إلى مراجعة ما جاء فيه لأفهم شرح الفارابي له، وفتح الله لي كل الأبواب المغلقة في ذلك العلم، وتصدقت بالكثير من المال شكرا لله عز وجل على ما منحني إياه من فضله. هل فهمتني يا مولاي؟ نعم، دائما هناك المزيد لتتعلمه، ولا حدود أو آخر للعلم. حسنا يا ابن سينا، سنفتقدك دون شك، ولأنني أحبك كثيرا فإنني أتمنى لك إقامة سعيدة في قركنج، ومزيدا من العلم ومزيدا من المعرفة. شكرا يا مولاي. بدأ ابن سينا رحلة لن تنتهي، فبعد أن أقام قليلا في كوركانج رحل إلى جورجان، ثم أخذ ينتقل من بلدة إلى أخرى حتى استقر به المقام في همدان، وأعجب به أمير همدان شمس الدولة البويهي، خاصة بعد أن عالجه ابن سينا من مرض أصابه. وأصبح ابن سينا وزيرا للأمير شمس الدولة. مولاي شمس الدولة، أنا لا أريد منصبا مقابل علاج لك. ليس هذا هو السبب، عينتك وزيرا لي لأنك أكثر من رأيتهم ذكاء وعلما وبلاغة وإخلاصا، وهل هناك مواصفات أخرى يتمناها الأمير في وزيره؟ شكرا على هذه الثقة الغالية يا مولاي. لا أريد أن أعطلك عن طلبك للعلم وتأليفك للمصنفات، يمكنك الانصراف الآن، ولكن إذا احتجتك سأدعوك. أتمنى من الله عز وجل أن يوفقني للنصيحة المفيدة إن احتجتها مني يا مولاي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كان ابن سينا يدرك دائما حقيقة واحدة، أن طريق العلم طويل، ولا بد من السير فيه بجد واجتهاد. لم يكن ابن سينا
يشبع من تحصيل العلم أبدا. وبدأ في سن مبكرة يؤلف الكتب في كل فروع العلم، وقد زاد هذا من شهرته ورفع قدره حتى عينه الأمير شمس الدولة البويهي وزيرا له. وطبعا كان لهذا القرار آثاره على المحيطين بالأمير. أنا لا أطمئن لهذا الرجل يا قائد الشرطة. وأنا أشاركك الرأي يا كبير الجنود. مثل هذا الوزير الجديد قد يستأثر بحب الأمير فيقل اهتمامه بنا. ليس هذا فقط ما يقلقني، أمثال هذا العالم يدعون الحكمة، وربما أقنع الأمير بعدم جدوى الحرب أو الغزو إن لم تكن الحرب لهدف سام أو نبيل. ما هذا الكلام؟ هل يمكن أن يقتنع الأمير بمثل هذا الكلام؟ والأخطر أنه قد يدعوه إلى نبذ العنف والتعامل مع الرعية بالطيبة. هل تتخيل ماذا سيكون موقفك عندها؟ لا يمكن. رجالي يعاملون الناس بقسوة حتى نحافظ على أمن البلاد. لا يهمنا إن ظلم البعض ما دمنا نحفظ أمن البلاد. ولذا فلا مانع من زيادة المظلومين واحدا آخر في مقابل حفظ الأمن. أتعني؟ نعم. رأي سديد. تعرض ابن سينا لمكيدة من الجنود الذين خافوا على مصالحهم، وتم القبض عليه وتلفيق تهمة ظالمة له، ووشوا به عند الأمير شمس الدين وطلبوا حبسه. ولكن كان الأمير متأكدا من براءته، وكان يريد في الوقت نفسه أن يأمن شر من يحيط به من الجنود، فقرر تخفيف العقوبة للنفي. ولكن ابن سينا لم يغادر همدان، وأقام في دار صديقه أبي سعد متخفيا، ولم تمنعه محنته من الاستمرار في التأليف، بل اعتبر ما حدث فرصة للتفرغ استغلها ابن سينا كما يجب، واستمر يمارس تجاربه العلمية من وقت لآخر. ماذا تصنع يا ابن سينا؟ أتابع حركة النجوم، لي ملاحظات أود تدوينها. أنت مهتم بعلم الفلك أيضا. أخشى أن تندهش يا أبا سعد إذا عرفت أنني أهتم بكل فروع العلم كلها. وما الذي يدهشني؟ كل ما في الأمر أنني أشفق على عالم مثلك ينظر أن يجود الزمان به، أن يتعرض إلى مثل ما تتعرض له من ظلم وافتراء. لا تبتئس يا أبا سعد، سيأتي الحق ويزهق الباطل بالتأكيد. أتمنى أن يحدث ذلك يا ابن سينا، وبأسرع وقت. ماذا بك يا زوجي العزيز؟ متعب قليلا. أهو الألم نفسه الذي كنت تعاني منه في الماضي؟ نعم، يبدو أن المرض قد عاودني مرة أخرى. نستدعي لك الأطباء إذن. لم ينجح في علاجي إلا طبيب واحد، وأظنك تعرفينه جيدا. أتعني ابن سينا؟ نعم، الرجل الذي أعمى الحقد من حولي عن قدره ومكانته، فوشوا به وظلموه. كنت تعلم ببراءته إذن؟ بالطبع كنت أعلم، ولكنني فقط خشيت أن يسيء للرجل أكثر من ذلك لو أظهرت لهم أني لم أصدق الأكاذيب التي بلغتني عنه. فعلت ذلك لمصلحته. ولكن ابن سينا لا يعرف ذلك. بل لابد أنه يعرف. إنه أذكى من قابلت في حياتي. أنسيت أنه كان وزيرا لي؟ أتمنى ذلك يا زوجي العزيز، فلهذا الرجل أفضال عليك كطبيب ووزير. لا بد من اتخاذ القرار الآن. سأطالبه بإحضار ابن سينا ليعالجني، وستعود الوزارة إليه. وكيف تجدوه الآن؟ لقد نفيته خارج البلاد. ما زال ابن سينا في همدان، لم يغادرها. ماذا؟ أأنت متأكد؟ نعم، إنه يجلس متخفيا عند أحد أصدقائه. وصلتني المعلومات ولم أطلع أحدا عليها حرصا على سلامته، ولكن جاء الوقت
لأرد للرجل كرامته وحقه. أنت ماهر حقا وتستحق كل اعتذار يمكن تقديمه. لا حاجة لي باعتذارك أيها الأمير، فأنا أدرك تماما لماذا فعلت ما فعلت. أنت في النهاية لم تضعني في السجن. ولن أفعل أبدا. سأنطلق مع الجيش قريبا لأخوض معركة جديدة. أيمكنك مرافقتنا أيها الوزير؟ مولاي، ولكنك تعلم وجهة نظري في المعارك التي تخوضها لهدف توسيع دولتك. نعم أعرف، أنت ترفضها. وأيضا أرى أنه من الخطر أن تسافر أنت نفسك، ما زالت حالتك غير مستقرة. هذا أمر لا يقلقني. إن حدث لي أي مكروه فوجودك يطمئنني، وأنا أثق بك دائما. اجعل ثقتك بالله يا مولاي، ما أنا إلا سبب، وكل شيء بأمر الله جل وعلا. كان ابن سينا محقا حين حذر الأمير شمس الدولة من السفر، فقد مرض الأمير في وسط المعركة مرضا شديدا، ولم يسعفه الوقت ليعود فيتلقى العلاج، إذ توفي وهو في الطريق لهمذان، وتولى ابنه الحكم من بعده، ولم يستمع لنصيحة من حوله بأن يتخذ ابن سينا وزيرا، بل اتهم ابن سينا بالخيانة عندما علم أن علاء الدولة أمير أصفهان يراسله ويطلب منه الحضور لأصفهان. وفجأة وجد ابن سينا نفسه في السجن. وظللت يا مولاي علاء الدولة 4 أشهر في السجن، ولكن عقلي رغم ذلك لم ينقطع عن التفكير في مختلف فروع العلم لحظة واحدة. ثم خرجت من السجن واستطعت الهروب من همذان متخفيا، وها أنت الآن تقيم في أصفهان معززا مكرما يا ابن سينا. مولاي علاء الدولة، مرت الآن أكثر من 10 سنوات على إقامتي في أصفهان، وقد أنجزت فيها ما لم أنجزه من قبل، فشكرا لرعايتك واهتمامك. لا أريد منك إلا أن تستمر في عملك أيها العالم الجليل. إنني فخور بأنك في أرض أصفهان، لأنني أراك أهم عالم جاء في التاريخ. لولا من سبقونا لما توصلنا لما توصلنا إليه يا مولاي. أنا إنما أبدأ من حيث انتهى الأولون وأكمل الطريق. كلام حكيم. فلا يسمح لي مولاي علاء الدولة بالانصراف، فهناك الكثير من العمل في انتظاري. تفضل يا ابن سينا، ولا تحرمنا من زيارتك أيها العالم الكبير. عرف ابن سينا بألقاب كثيرة، منها الشيخ الرئيس، المعلم الثالث، الوزير، حجة الحق، شرف الملك، الحكم الدستور. وتلقى العلم على يديه كثير من الطلاب، وكان ابن سينا قدوة لكل من يريد أن يكون عالما مميزا، وكان قامة يصعب الوصول إليها. سيدي، هل لخصت لنا اكتشافاتك الطبية؟ هذا سؤال صعب يا بني، ولكن سأحاول إجابتك. اكتشفت أن الأمراض تنتقل بالعدوى، وقد ينقل الماء والتراب المرض من الشخص المريض إلى الشخص السليم، ولم يكن أحد يعرف بهذا الأمر من قبل، وخاصة مرض السل الرئوي. وقد اكتشفت وحللت كثيرا من الأمراض والأعراض لم يسبقني أحد إلى اكتشافها. واكتشفت أيضا بعض العقاقير المنشطة لحركة القلب، وبعض الأنواع من المرقدات التي يجب أن تعطى للمرضى قبل إجراء العمليات الجراحية لهم، لتخفف ما يعانونه من ألم سواء أثناء الجراحة أو بعدها. وعرفت أن بعض الأمراض إنما يكون سببها خلل في نفسية المريض وليس سببا جسديا، واتبعت طريقة مختلفة في علاجها. كان كل اكتشاف من هذه الاكتشافات يكفي ليضع ابن سينا في مصاف كبار العلماء في التاريخ. ولم تنتهي حياة ابن سينا بوفاته عام 428 للهجرة، بل ظل كل ما قدمه للبشرية في علوم الطب والنبات والحيوان والفلسفة والموسيقى والرياضيات والجيولوجيا والفلك والفيزياء والكيمياء واللغة العربية وعلم النفس شاهدا على عظمته.
ومخلدا لاسمه حتى يومنا هذا. وطالما ظلت البشرية تستزيد من العلم الذي وهب له ابن سينا عمره رحمه الله.